يلا نوضوا الحادقات، نوضوا نوضوا. اللي قالوا لي انتيا من اسفي وما عمرك درتي لينا شي وصفه من اسفي، عجبكم سردينكم باعرين بيه. زيدي خويتي، زيدي زيدي نوريك اش كنديروا بسرديننا. الله ما يدار. ها زيدي وجدي راسك ونوضي حكي مطيشه في الطاجين ولا في شي مقلة، من الاحسن في الطاجين باش كتجي ديك الريحة تاع الطاجين حتى هي كتعطي معنى. نوضي هادي راه مطيشه حكيتها هنا، ما حكيتها حتى حكيت صبعي. ها نتوما هذيك الحكاكه ما تحكش مطيشه وما تحكش البصله وما تحكش الثومه، تحك على اللحم تاع اليدين. ما عليناش، حكينا هنا مطيشه، غادي نزيدو الربيع وغادي نزيدو هنا الثومه. سمعيني مزيان، متبقايش تفلسفي. اش بغيت ندير؟ بغيت ندير كواري ديال السرديل، كواري ديال كفته السرديل، هادوك اللي فيهم العياقه ودوك اللي فيهم الاباهه ولا حكاش بيتي ديري كيما جاتك هضرتي تقبليها. هادي دروكا مطيشه محكوكه، سمعتوني؟ حنا غنزيدوها الربيع. انا راه ما كاينش اللي شد ليا التليفون وهادشي ديال شدي هنا وصوري هنا ما عنديش معاه. ها الربيع، الربيع كنقرض ربيع قزبر ومعدنوس، كندير واحد الكمية كبيرة. هذيك الكمية ما كنديرهاش كاملة هنا في الطاجين، حيت النص ديالها ولا اكثر من النص ديالها كنديروه يا لاله في الكفتة ديال السرديل. هنا ايوا زيدي الثومه، هانتي الثومه تا هي كديري واحد 5 ديال الدروس تاع الثومه ولا كاع اكثر، والكميه الكثيرة هي اللي كنديرو في الكفتة. من هنا راه كيبان لكم طاجين. المهم انا تبتو غير بالزز، حيت راه ما كاينش، ما عنديش ديك السيبوره، ما كاينش يشد ليا هذا مش التليفون. غنبداو دابا نضيفو في العطريه. العطريه ما تكونيش بخيله، ديري غير شوية وتقولي مال الكواريد السردين جاتني فيهم الريحة، كثري لي قامه مالكش غتخسري. تحميره غديرها حتى في الكفتة، بقاي معايا. ولكن واحد السر اللي غادي نديرو لكم في الكواري راه ما كاينش اللي كديرو، هو اللي كيجي في الكواري على مزيناتو. كركم، كركم راه زوين البنات. ايوا والبزار، البزار ما تكتريش، كاين اللي كيبغيهم حار ديري ديك السودانية شوية، راني يلا طاحناه. ايوا لاله الكمون تا هو يلا طحنتو غير البارح. هانتوما الكمون بلديه ريحتها عاطيه مشيطه تا هي لاله كتري، حيت الكفتة تاع السرديل كتبغي الكمون. السكنجبير، السكنجبير كيجيني هو بواهم، كيجيني راجل كبير هو سكنجبير. هانتوما شوية تكتريش منه، حيت هذا كيكون شوية معقول، كيبغيش تضحكوا الملاغه. اش بقى لينا هنا العيالات اللي مركزين معايا؟ اش بقى؟ بقى لينا الملح. الا ما درتيش الملح يجيك باسل مسوس. واخا السردين راه كيكون فيه واحد شوية ديال الملوحيه، ولكن ديري شوية ديال المليحه. ورق الغار ديري يا لاله واحد 3 يكونوا صغيورين، حتى هما كيتلقاو واحد البنه على مزيناتها. ها نتوما وتخلطي ليا هادشي بحال هكا. شوفي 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 على لوحة فنية كي كتعطي في الطاجين. عرفتي الطاجين راه ملي غتاكليه ناري ناري ما شهيتكم. ولكن السر اللي كندير في الكفتة انا هنا غادي نزيد واحد شوية ديال الماء باش هاد المطيشه ملي دارت فيها العطريه تقلات شوية. غنزيدوها الماء ونسدو عليها الغطايه تاع الطاجين وخليها اختي طيب على المهل، الاقامة تطلق في بعضياتها. واجي نوريكم كفتاش كندير فيها. الكفتة هي هذه البنات، ها هي هذه مطحونه، طحنتها البارح ودرتها في الفريكو. هنا غنزيدوها الربيع وغادي نزيدوها الثومه. الربيع قلت لكم اكثر من الكمية اللي درنا في الطاجين باش ما كيتبقاش فيه ديك البنه ديال السرديل، كتبدل البنه. وغتزيدوا الثومه، ها هي الثومه والعطريه. العطريه راه نفس اللي درت هنا غنديرو هنايا. الكمون غير هو ما تكونيش بخيله. هاد الكفتة تاع السردين كتبغي العطريه بزاف، سمعيني مزيان. غنديروا العطريه كاملة، غنديروا الكمون، غنديروا البزار، غنديروا كي قلت لكم السكنجبير، غنديروا هذا التحميره، غنديروا الملح، كل شيء، والكركم. ايوا من بعد غنوريكم السر اللي كيجي في هاد الكفتة باش كيرغيها وباش كتجي زوينة، وحتى المذاق ديالها كيتبدل. الا ذاقتو عندك شي وحده ما غتقولش لي هذه الكفتة ديال السردين، ولا غتقول لك اشنو دايرة في هاد الكفتة. سمعيني. بعد ما درنا العطريه كاملة ودرت واحد الرشيشه ديال الزيت البلدية، وغنديروها في الطاجين. ضروري الزيت البلدية في الطاجين، حيدوا لي داك الزيت الرومي ما عندنا ما نديرو به. ها هي الاضافة اللي كنضيف، والروز. الروز كنرميوه مع الكفتة ديال السردين حتى كي كيجي البنات. انا هادشي كامل حيت جاوني تعاليق بزاف، تيا من اسفي وما عمرك اختي طيبتي لينا شي حاجة من اسفي، ومالك اختي السردين باعرين لينا بيه، نوضي اختي ديري لنا شي وصفه. زيدي اختي تشوفي الوصفة كي دايرة. غنقلبوا دابا الطاجين نشوفوا هو بدا كيغلى. ها انتي. ايوا لالا غادي نميلونجيو هاد المقادير كاملين، هاد العطريه تدخل في داك السردين والروز يدخل في بعضياتو ونتلاقاو. ايوا من بعد ما خلطنا وجلطنا ودخلت العناصر فيما بينها، واخا ما كيتحاملوش مع بعضياتهم، ضاربوا ليا هنايا شي ما حامل شي، قالك لا ما تخلطيناش مع بعضياتنا، نزلتي من قيمتنا. عرفتوا يا البنات شي ريحه عاطيه، يمكن مع العطريه يلاه طاحناها الكمون تبارك الله عاطيه ريحته. ايوا نوضي اختي دابا شنو المرحلة اللي غنمشيو لها دابا؟ هي ديال كور وعطي العور ولوحي ليا في الطاجين. وبالنسبة للتكوار ما عرفتش انا الحجم اللي كديرو، حيت كاينين شي وحدات ما كيعجبونيش انا الصراحة، كتبدا تكور وتعطي العور شي كويرات نيت كبار. بحال دابا هاد الكمية كدير فيها واحد 8 ديال الكورات وكتقول صافي ساليت. انا بعدا ما كيعجبنيش هذاك الشكل، كيعجبني الكفتة تكون صغيرة بحال الكفتة ديال اللحم، هذا هو اللي كيعجبني انا. وكيجي الطاجين كيجي متيول وكتجي الدغيمه على حساب فمك، ماشي ديري وحده في كورة لعبه ما شتي في الطاجين. المهم هانتي شوفوا بديتاش، وانتي لك الاختيار. شوفي انتي وجهدك على حساب العائلة. انا كنصغر كيعجبني انا العين كتاكل قبل من الكرش. ملي كيبان لك الطاجين بحال هكا وفيه دوك الكفيدات الصغيورين، واصلا ما كتعرفي شنو واش كفته ديال اللحم ولا الكفتة ديال السردين ولا الكفتة ديال تاش تعبيبي، تا كتذوقي وكتبقاي شاكه. الله يرحمها ليها مولاتها هاد السيدة اللي علمتني هاد الطواجين، الله يرحمها تبارك الله. ما كانش واحد السيدة بخيله الصراحة، القامة تبارك الله، وفاش ما جيتيها كانت عينها كبيرة، واللي ضاق عندها الحاجة كيعاود يقولها صايبيها لينا. المهم بلا ما نكثر عليكم الهضرة، ونعاود نقول لهذوك اللي قالوا لي عاجبكم سردينكم، اختي حنا عاجبنا سرديننا، مالكي عجبنا وفوتنا لهيه، مالنا اختي. السردين راه فيه فوائد كثيرة، اوميغا 3 بعدا هي الاولى. ايوا سمعيني، عطا الله ما ديري ها شريكات ها كريسات ها كويرات، عطا الله ما ديري بيها اختي. خاصك عاد تكوني حادقه ولا لا مولاتي، وما تكونيش باردة الكتاف. انا راه ما بقى لي داك مكور. المهم بلا ما نطول عليكم الهضرة، غنخليكم مع التكوار ونتلاقاو في الشكل النهائي. حيت راه باقي غادي نزينو بالحامض، وباقي غيطرمى عليه الزيتون، وباقي غيطرماو عليه طونش ديال مطيشه.